Bonjour chers élèves, donc toujours la partie de la géologie, la unité de géologie, donc chapitre 1, donc les chaînes de montagnes récents et leur relation avec la tectonique des plaques, يعني السلاسل الجبلية الحديثة وعلاقتها بالتكتونيات السطحية. Premièrement, on va prendre 1, les caractéristiques structurales et pétrographiques des chaînes de montagnes. Ça veut dire شنو؟ les caractéristiques المميزات البنيوية والصخرية للجبال السلاسل الجبلية. كنقصدو بلو مون بيتروغرافيك هنايا هو دونك المميزات الصخرية. Alors, premièrement, غادي نشوفو لي شين دو سبدكسيون. اش كنقصدو بلو مون سبدكسيون؟ يعني السلاسل، يعني كنقول لي شين هما الجبال ديال سبدكسيون اللي هو باللغة العربية التمر. اشنو هو التمر؟ Ou la subduction en français, donc comme définition, c'est l'enfoncement d'une lithosphère, donc avec une densité lithosphère, avec une densité plus élevée sous une autre lithosphère ou une plaque, donc avec densité moins élevée. باللغة العربية هو انغراس ياك أو تمر اللي صفيحة يعني عندها كثافة أكثر تحت صفيحة أخرى لها كثافة أقل. كنت درت لكم لا ستركتور ديال لا تيغ، شكون اللي شفنا فيه كثافة عنده كثافة أكبر وشكون عنده كثافة أقل؟ شفنا بأن لا كروت أوسيانيك ولا لا ليتوسفير أوسيانيك عنده كثافة أكثر من ليتوسفير كونتينونتال. دونك هذاك الليتوسفير هذاك لا بلاك لا ليتوسفير يعني أوسيانيك غادي ينغرز لنا تحت الليتوسفير كونتينونتال. هذه العملية كتسمى لا سبدكسيون. ألوغ لي شين دو سبدكسيون عندهم دي كاركتيرستيك. من هضرنا على شي دو سبدكسيون خدينا ليكزومبل ديال جبال الانديز اللي كنت قلت لكم انه كاين في البيرو والشيل. هذوك الجبال دونك غادي نديرو لي كاركتيرستيك ديال هاد لي شين دو مونطاني. برومييرمون نبدا بلي كاركتيرستيك. الوغ جيوغرافيك، لي كاركتيرستيك les caractéristiques géographiques هذه caractéristiques géographiques يعني باش نشوفوا التموضع ولا لوكاليزاسيون ديال الشين دينديس فين كيتموضعوا بالضبط. راه كنت قلت لكم بانهم كيتموضعوا في يعني في الامريك دو سود. الوغ شنو كنلاحظوا هنايا؟ اش كنلاحظوا بان يعني هاد البلاصه هذه هي لا كارت جيوغرافيك ديال الامريك دو سود. هنا ديال البلاك نورمالمون ما مرسوماش من هنا يعني ما كايناش. دونك انا لا بلاك ديال لامريك دو سود كنلقاو من لاصقه مع من هنايا. دونك يعني لا بلاك دو نازكا يعني فين كاين الحدود؟ كاين الحدود بين البلاك هذا البلاك لامريك هنايا ولا بلاك دو نازكا هنايا. هذا هو لا ليميت اونتر لي دو بلاك هنايا. وتبقى ان لا ليميت اونتر لي دو بلاك هو سو كاركتيريز بار بريزونس ديال لي شين دو مونطاني انديز. ها هما دوك انديز هما اللي كاينين هنايا في هذه البلاصه. من هنا في هذه البلاصه كامل هنا كنلقاو ديك الشين دو مونطاني لينديز. يعني هنا كتبان واضح اكثر فوالا هنايا. دونك هنا ليميت اونتر لي دو بلاك دو لامريك بلاك امريك اي بلاك دو نازكا. هنا il se caractérise par une activité volcanique et sismique très importante. هنا كنلقاو قلت لكم بان كيتميز هذه الحدود هنايا هذا الليميت انه كيتواجدوا زلازل وبراكين. alors ainsi que la présence de la structure de fosse océanique اللي هي الحفره المحيطيه. alors هادو هما لي كاركتيرستيك نورمالمون اون جينيرال اون بريف ديال لي كاركتيرستيك جيوغرافيك ديال لي شين دو انديز. alors غادي ندوزو دابا لي كاركتيرستيك les caractéristiques géophysiques. شنو نقصدو بالكاركتيرستيك جيوفيزيك؟ يعني عندها علاقه بالجيولوجي وكل ما هو فيزيائي. الوغ لي كاركتيرستيك جيوفيزيك غنحاول نرسم لكم واحد الريبريزونطاسيون لواحد الشيما باش تعرفوا يعني هاد لي كاركتيرستيك جيوفيزيك يعني كيفاش كيتموضعوا في لي زون ياك دو سبدكسيون يعني في مناطق ديال التمر. الوغ هنا غنرسم دونك هذا فوالا
هذا شنو هو؟ هذا ليتوسفير، هذا هو ليتوسفير اوسيانيك. ليتوسفير اوسيانيك. هذا عندنا هنايا ليتوسفير كونتينونتال. ليتوسفير كونتينونتال. ليتوسفير كونتينونتال هو هذا. درت معكم لا سيكونس باش درت لكم لا بريزونطاسيون ديال لا ستركتور انترن دو لا تير. الوغ هنا شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بان هاد ليتوسفير اوسيانيك اللي قلنا عنده لا دونسيتي بريسك 3.2 دونك مع هنا عندنا دونسيتي 2.7 كنلاحظوا بان شنو؟ هاد ليتوسفير اللي هو بلو لور يعني ثقيل ياك كاين غاز لينا دونك كيدير لا سبدكسيون من تحت مناش من هاد ليتوسفير كونتينونتال اللي عنده واحد لا دونسيتي قليله. هذا الفينومين هي لو سبدكسيون. الوغ هذا الفينومين الكومباني دو كوا يعني كتكون عندها مرافقه باش بعض لي كاركتيرستيك جيو فيزيك. برومييرمون غنديرو قلت لكم بان هاد الحدود هنايا لي سو كاركتيريز بار لا بريزونس دي سيزم اللي هما الزلازل. فوالا هادو اللي كنسمي لكم هاد لي بوين اللي اون روج هما لي فوايي سيزميك يعني بؤر زلزاليه. اش كنلاحظوا بان هاد لي سيزم سو سون دونك ديبوزي سو واحد سو ان بلون يعني كيفاش داير انكليني دونك اللي هو واحد البلون مائل كيتسمى بلون دو بينوف. بلون دو بينوف كتبوا لكم هنا بلون دو بينوف. هذا بلون دو بينوف هي شنو كنلقاو هنا؟ كنلقاو بان الزلازل كل ما كنمشيو من تحت من دونك بروفوندور ديال لا سيرفاس كنلقاو بان الزلازل هاد البؤر شكون اللي كيكونوا الزلازل اللي كتكون يعني نشيطه؟ هادو اللي كيكونوا في لا سيرفاس اللي غادي للفوق اللي تحت كنلقاوهم يعني بؤر زلزاليه ولكن كتكون بلوز او موان اكتيف ولكن لو بلو اكتيف هما اللي كنلقاو نحو السطح. الوغ شكون اللي كينتج لنا هاد الزلازل؟ هاد الزلازل كينتجوا لك شنو؟ هذاك الاحتكاك ياك اونتر شنو؟ لا ليتوسفير كونتينونتال مع لا ليتوسفير اوسيانيك حيت ملي كاين غاز هذاك من تحت دونك كيولد واحد احتكاك. الوغ ايسي كو هاد الاكتيفيتي سيزميك كنلقاو شنو؟ واحد الانومالي كتسمى انومالي تيرميك اللي هو يعني واحد الشذوذ بالنسبه لدرجه الحراره. كومون مثلا كنلقاو بان لا تمبيراتور هنايا في هاد البلاصه هذا عطيتكم دي كور ديال لا تمبيراتور باغ اكزومبل هنا 1000 هنايا دونك nous avons 1200 et 1700 par exemple 3 coups. Voilà. Voilà. Et voilà derrière pour de la température. Alors, هادو لي كور دو لا تمبيراتور. عارف حنا كل ما كتنزل من السيرفاس فيغ بروفوند دو لا تير يعني انترن كتلقى لا تمبيراتور كتزاد اوتوماتيكمون. الوغ شنو كنلاحظوا بان هنايا هاد المنطقه يعني كيكونوا سون باراليل يعني هاد لا تمبيراتور يعني لو كور دو لا تمبيراتور كيكونوا باراليل ولكن اون فوا كيوصلولاش لهاديك البلاصه اللي كيكون فيها لا سبديكسيون هنايا كتنزل لا تمبيراتور. غير كنفوتوا هاد البلاصه هادي اللي فيها لا سبديكسيون كترجع لا تمبيراتور للحاله الاصليه. فوالا خدينا هذا بريسك يعني ملي كيفوت هنايا هاد البارتي هاد لا زون دو سبديكسيون كيرجع لا ميم شوز كيرجع كيفاش كان. سا لا ميم شوز كونسيرنون هذا ديال لا تمبيراتور كنشوفوا انه كيوصل هنا كينزل ملي كيفوت لا بارتي ديال لا سبديكسيون كيعاود يطلع. هاد شنو كنسميو هذا؟ يعني كاين واحد لانومالي كاين واحد المشكل واحد الخلل في لا تمبيراتور. شنو السبب ديالو التفسير ديال هذا الفينومين؟ كو هاد ليتوسفير اوسيانيك هاد الكروت اوسيانيك يعني كتكون بارده. الوغ ملي كتنزل هنايا هاد البلاصه هادي كتنقص من لا تمبيراتور. صافي دير شنو لا تمبيراتور كتجي هنا كتكون سخونه في هاد الكروت هنايا في المونطو هذا هو المونطو اللي كاين تحت ولكن فوق كتوصل هاد البلاصه هادي اللي فيها الكروت اوسيانيك. ها هي الكروت اوسيانيك لا تمبيراتور كتنزل غير كنفوتو في البلاصه فاش كاين الكروت اوسيانيك دونك كترجع لا تمبيراتور
الحاله الاصليه. الوغ حتى هاد لي دونك ainsi que donc la distribution du cours de la température ولا la température au niveau de subduction حتى هي كنلاحظوها في شنو؟ يعني حتى هي في واحد البلان كيكون انكليني اللي هو البلان دو B9. دونك هادو اللي كنقول لكم راه سو سون دي كاركتيرستيك جيوفيزيك. الوغ كنت هضرت لكم على الفوسي اوسيانيك. فوالا هنايا كاينه فوسي اوسيانيك. لا فوس اوسيانيك هي الحفره المحيطيه. ونرى هنايا هاد الحفره المحيطيه هي كتولد لنا من كيت الغاز. دونك هاد القشره هاد لاكروت اوسيانيك من تحت من لاكروت كونتينونتال كتخلي لنا واحد الاسباس اونتر لي دو اللي هو كيعطينا حفره اللي ممكن توصل حتى 8000 كيلومتر. الوغ انسي كو كنلقاو شنو هنايا بعض الرواسب كلكو سيديمون اللي كنسميوهم présent d'accrétion. Prisme d'accrétion. Alors, le prisme d'accrétion, ce sont des sédiments qui sont presque là, donc la fosse océanique. Alors, les mécanismes comment donc على la température, هضرنا على des saisons, هضرنا على prisme d'accrétion, هضرنا على الفوسي الاوسيانيك. بقى لنا واحد الحاجه اخرى اللي شنو هي دونك الفولكانيزم. اش كنقصدوا بالفولكانيزم؟ اللي هما البراكين. الوغ كيفاش كيتكون الفولكان هنايا نورمالمون توجور يعني في لي بارتي دونك هاد لي بارتي دونك دو سبدكسيون كنلقاو لي زون دو سبدكسيون كنلقاوهم ils se caractérisent par des volcans de type andésيتيك. ça veut dire شنو؟ يعني عندهم براكين كتسمى براكين انديزيتيه دونك اكسبلوزيف يعني هي براكين انفجاريه. دونك كنتو قريتو في البراكين كاينين انكلوزيف اللي هما انسكابي وكاين فولكان انفجاري دونك اللي هو اكسبلوزيف. الوغ الاصل لا سورس ديال هذا لو فولكان اكسبلوزيف منين؟ دونك من كاين دونك كتوقع لنا لا سبدكسيون ديال هاد لا لونفونسمون ديال هاد ليتوسفير اوسيانيك من تحت ليتوسفير كونتينونتال. شنو كيوقع؟ كيوقع هنايا لا فيزيون بارسيال ديال اش؟ ديال هاد الصخور المحيطيه اللي كاين هنايا. دونك الصخور اوسيانيك لو روش اوسيانيك اللي هو كيتميز واحد الصخور كنسميو لو روش دو بيروديتيت. Donc ce sont des roches océaniques. Donc كيكونوا يعني في الأعماق lors de la subduction. Donc ils se caractérisent يعني par la fusion partielle. يعني كيكون واحد الانصهار جزئي. يعني علاش شنو كيشبه لنا الانصهار الجزئي؟ هو كيكون في واحد لا بريسيون وفي واحد لا تمبيراتور بيان ديتيرميني اون بريزونس H2O. يعني خصو يكون عندنا الماء H2O plus que واحد لا تمبيراتور يعني بيان ديتيرميني وواحد لا بريسيون بيان ديتيرميني هنايا. هاد اللور الاصل ديالو مناش هو لا ليبيراسيون ديال هاد اللور اللي كيكون في الصخور ياك ديال المحيط. دونك اون فوا كيرتفع درجه الحراره كيتلاح دونك كيليبيرا سو فورم دي فابور. هذاك الفابور كيساهم فاش في لا ديفيزيون بارسيال ديال هاد البيرودوتيت. دونك وشنو كيوقع لينا ابخي هاد البيرودوتيت يعني كيتحول لينا سو فورم دي روش يعني اون فيزيون على شكل الصخور منصهره ولكن بارسيالمون يعني جزئيا. دونك لا فيزيون بارسيال دو بيرودوتيت دونك كيتكون لنا هنايا فوالا هاد الصهره هاد ماغما انديزيتيك اللي تكونت لنا هنايا. هاد الماغما شنو ريش اون دي غاز يعني ملي كنقولوا فابور دو يعني كاين هناك بخار الماء وغازات شنو كتولد واحد لا بريسيون تحت. الوغ اون فوا كيوجد دي فراكتور يعني كيبقى بعض الشقوق على مستوى دونك على مستوى ديال هاد لاكروت كونتينونتال. شنو كيصعد للفوق على شكل سو فورم دي فولكان اكسبلوزيف كيطلع للفوق على شكل براكين دونك انفجاري. فوالا هذا دونك هكذا اشاك فوا كيوقع لا سبدكسيون كتتم نفس العمليه. دونك قلنا شنو باغ اكزومبل هذه لا بروميير
subduction. Par exemple, la deuxième subduction, c'est la même chose. On va dire la solidification réinvore, il y a un refroidissement, tous les solides, on va en fin de compte des arcs volcaniques, le Houma, à l'échelle du Jibel, volcanique. Alors, la deuxième caractéristique, ou la troisième caractéristique, on a la caractéristique rocheuse, les caractéristiques pétrographiques, les caractéristiques pétrographiques ou la rocheuse. Donc, ou la rocheuse. Je vais vous dire هذا هذه دونك هنايا غادي نشوفوا دونك بان غادي درنا دونك ليتود على هذه البلاصه هذه اللي فيها لا سودكسيون غادي نستنتجوا بان شنو لا بريزونس ديال سيغتان دونك روش كاركتيريز لي زون دو سودكسيون اللي شنو هما دي روش كاينين كنلقاو انديزيت دي روز انديزيتيك انديزيت وكاين دي روش دو غرانو ديالوت Alors, andésite et granodiolite. هادو دو روش ce sont des roches magmatiques كيجيو من التحت ياك دونك وكنلقاوهم كيتواجدوا في لي زون دو سبدكسيون. Alors, voilà donc هادو هما donc les caractéristiques اللي كيميزوا لنا دونك لي زون دو سبدكسيون. هضرنا على لي كاركتيرستيك جيوغرافيك، هضرنا على لي كاركتيرستيك جيوفيزيك اللي بينهم لا تمبيراتور لي فولكانيزم دونك اي دونك لي الفولكانيزم فيهم لاحق بريزم داكتيسيون فيهم دونك فيهم لي سيزم اي انسي دو سويت. الوغ هضرنا على كاركتيرستيك بيتروغرافيك قلنا بان هذه كاركتيرستيك روشوز يعني بعض الصخور المميزه اللي se caractérisent les zones de subduction اللي بيناتهم لي روش انديزيتيك اي دي روش دو غرانوديوليت. غير الفرق بين الانديزيتيك لي روش انديزيتيك والغرانوديوليت هاد لي روش غرانوديوليت يعني كتبرد هنا كنلقاوهم في الاعماق اون بروفوندور، ولكن هاد الانديزيت كنلقاوهم في لا سيرفاس. هذا هو لا ديفيرونس entre les deux roches donc qui se caractérisent les zones de subduction. Alors donc هضرنا premièrement على هاد les chaînes de montagne de subduction. ان شاء الله par la suite غادي نهضروا على les zones de la collision. شنو هو الكوليزيون؟ هو الاصطدام، كيتسموا سلاسل جبليه اللي تكونات اثر عمليه الاصطدام لا كوليزيون. غادي نشوفوا ليكزامبل ديال الهيمالايا، وغادي نهضروا على les chaînes de montagne اللي غادي تكونوا لنا grâce à un phénomène ce qu'on appelle l'obduction اللي هو عمليه الطفو. يعني مثلا كتطفو لنا واحد القاره او صفيحه فوق صفيحه اخرى وكتعطينا des chaînes de montagne ce qu'on appelle les chaînes de l'obduction. Alors merci à vous. كنتمنى donc si vous avez des troubles ou là d'apprentissage ou là d'explication, Inch'Allah, je vais organiser donc une autre séance pour donc expliquer plus donc si vous avez des troubles ou des problèmes d'apprentissage. Merci à vous.